هذا أرغان. سميتو بالشلحة أفياش. Assalamu alaikum bohemian family. Today we are going to learn how to make arganoil in a traditional way in Morocco. يلا. تجمعو من الغابة قاصح حيت طايح منين حتى في الأرض، خصك تشمشو باش يولي سهل في الحلان باش تحلو. ابخي المرحلة الثالثة غتكون هي تحيد ليه البو. هذه حجرة كبيرة وهذه حجرة صغيرة كنهرسو ياك هذه كنصاوبو بها العافية. هذه تهرس بهذه الطريقة. كاين بزاف تقنيات. هذا فوق. فوق الخط. لا فوق الخط. سبحان الله. وكاين سيبيها وكاينه These are called argan, the shells of argan. People use them as fuel for fire. بسم الله بسم الله. احنا هز الا ما غاديش نديرو ديال الماكله ما كنقليوش، الا قليناه كيكون طيب وكيعطي لنا الريحه مزيان. هذا هو الرقان ديال الماكله. دابا خصو يتقلى. بسم الله. بسم الله. بسنا تصور كل شرط سقدين كل شيء. واو هتشوفوها بدا ياخذوا لي ماشي لا لا